كي راكم دايرين؟ سافا عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا ايبر بيان وتكونوا في احسن الاحوال يا ايها التلاميذ والتلميذات. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد الريفيزيون. واخا دازت هاد دومون d'autorisation d'utiliser le cahier de collège، يعني لك ريديجي اون ليتر بور دوموندي d'autorisation خا دازت، ولكن راه غادي تكون في الموحد راه عما قريب. قلنا نديرو واحد الريفيزيون او مراجعه باش نعقلو وما نساوش لتر ديال دوموند d'autorisation. اوكي، الا بغينا ندير واحد لا دوموند d'autorisation، المهم انا نشرح لكم عربيه وفرنسي. الا بغينا زعما كي نديرو ندير واحد الطلبه ولا بغينا زعما كنسحب مثلا من عند المدير ولا حاجه، ضروري يعني دوموند d'autorisation غادي نكتبوا لي واحد الرساله. هاد الرساله خص يكونوا فيها هاد لي زيتاب هادو اللي كتشوفوا قدام الاعين ديالكم. خص ضروري لا لتر تكون فيها l'expéditeur, le destinataire, le genre de relation qui unit les destinataires à l'expéditeur aux dates de la rédaction des lettres au lieu de rédaction de lettres. يعني خص يكون فيها destinataire يعني الاسم ديالو، l'expéditeur و date de la rédaction au lieu de la rédaction de la lettre. مهم نبداو على بركه الله. غادي ناخذوا هاد ليكزامبل هذا اللي قدام الاعين ديالكم، غادي نقراوه ونديروا واحد ريفيزيون كما قلت لكم في اول ديال الفيديو. ضروري في ضروري في لا لتر اولا الرساله يكونوا فيها هاد لي زيتاب هادو: destinataire, l'expéditeur, la date de la rédaction de la lettre, le lieu de la rédaction de la lettre. خص يكون فيها هادشي كامل. اوكي نبداو. خص يكون فيها هادو، المهم هادو ما غاديش نقراهم، هادو وهذا، لان كل واحد اشنو كيخصو هنا. يعني زعما هيمت غادي يكون يعني هيمت غادي تصيفط زعما كاينه الرساله كتكتب مثلا كازا لو 20 سبتمبر 2008 ولا 2020 ولا شوف انت شنو بغيتي دير. هنايا داكشي اللي كيخصك زعما نتايا شنو سميتك، الجيميل ديالك وفين كتسكن اكسيتيرا. وهنا غادي تبدا لا لتر ديالنا اللي خص دائما نديرو هاد لي زيتاب هادو اللي هنايا. هادو كيخصوك نتا هذا وهذا كيخصوك نتا ايها التلميذ او التلميذه. نبداو على بركة الله. à monsieur le directeur du collège Anour Fès. Objet demande d'autorisation. Monsieur le directeur, dans le cadre des activités culturelles organisées par notre établissement pour fêter la journée mondiale de la planète et au nom du club de l'environnement de notre collège, je sollicite votre autorisation pour accueillir 4 membres de l'association française Agir pour la planète qui animeront un atelier le recyclage pour les élèves, du tri des déchets et du recyclage dans la préservation et la sauvegarde des ressources naturelles. Cet événement aura lieu le 22 avril dans la cour du collège. Je tiens à vous préciser que la participation à cette manifestation concerne essentiellement les élèves de la 3e année. Le nombre maximum de personnes attendues est estimé à 10. Vous trouverez ces joints la liste des personnes mandatées pour assurer la bonne organisation de l'événement et leurs coordonnées. Je reste à votre disposition pour tout renseignement complémentaire que vous jugeriez utile dans l'espoir d'une réponse favorable. Je vous prie d'agrément sur le directeur de l'assurance de ma considération distinguée. L'expéditeur هو أشرف الناصري. Le destinataire à monsieur le directeur de collège Anour. يعني زعما شكون اللي كيكتب؟ الديستيناتور هو لمن غادي نصيفطو لمن غنبعثو هاد الرساله، او l'expéditeur هو اللي غادي يكتب الرساله، تلك الرساله. المهم هنا واشرف الناصري لا سيناتور هذه je vous prie d'agréer. من هنا je vous prie d'agréer celle considération distinguée هذه فورميل بوليتيسينال. ضروري اي
لا لتر كونفونسيونيل. يعني شنو هي كونفونسيونيل؟ يعني زعما ماشي كاينه لا لتر كونفونسيونيل ولا لتر بيرسونيل. لا لتر بيرسونيل هي اللي كيكون شي واحد كتعرفي، يعني كتقول ليه شير امي رشيد، ما كديرش هاد لي زيتاب كامل اللي في الكونفونسيونيل. مي الكونفونسيونيل كيكون شي واحد اللي انت بعيد عليه، يعني ما زاعمش عليه، بينك وبينه الاحترام. الاحترام فو ماشي كدير زعما كاين ديال الجمع زعما فو يعني ماشي ديال الجمع ولكن تاع يعني بينك وبينه الاحترام. اما لا لاتر بيرسونيل فهي شير امي كنقولوا ليه ما شيري وكنساليو غير ميرسي دافونس ولا ا تو تالور غود باي. ماشي بحال لا لاتر كونفونسيونيل داري خصنا نقولوا جو فو بري داغريمون سور لو ديريكتور لا سورونس دو ما كونسيديراسيون كونسيديراسيون ديستانغوي. ضروري خصنا نديروها في الكونفونسيونيل. ضروري خصنا نديرو لا فورمول بوليتيس فينال ضروري. يعني في الكونفونسيونيل انا اليوم جبت لكم ما جيتش بيدي خاوين ولكن جيت بايدي عامرين. قلت لكم هاد ليكزامبل هذا اللي خدينا غير بحال بار اكزامبل درناه، ولكن انا خديت لكم واحد البار اكزومبل اللي تقدر ديرو انت كتلميذ في الموحد. الا عجبك هاد هادي اللي انا غادي نقول لك انا اللي درتها بوحدي كتلميذه، انا اللي درت هذا اللي غادي نقرا عليكم دابا. هذه خديناها يعني زعما غير باش نستعنوا بها فقط. نعم نبداو. شوفوا انا هذه اللي جبت لكم، المهم ما تدوش على الخط، راه هذا هو خطي الحقيقي. المهم نبداو على بركه الله. المهم انا درت حميد الناصري لو 10 rue Karama hamid.nasseri@gmail.com Casa le 18 septembre 2020 à monsieur le directeur de collège Jodar Casa. هذا عندكم ديروا بحالي هنايا. هذا انت يعني زعما الاسم ديالك فين كتسكن اي جيميل ديالك، وهنا هي انت كتبتي تلك الرساله ديك لا لتر. اوكي هنا ضروري تقول يعني زعما ديستيناتير ا مونسيو لو ديريكتور دو كوليج دار كازا. اوبجي دو مو دوتوريزاسيون هادي راه باينه مونسيو لو ديريكتور وكتبدا لا لتر ديالك. اوكي j'ai l'honneur de vous demander la présente autorisation زعما ليا الشرف d'utiliser la présente autorisation اعتذر اسمحوا لي بهذه سميتو. اوكي نعاود من الاول. J'ai l'honneur de vous demander la présente autorisation d'utiliser la cour de votre établissement pour organiser une journée informer les étudiants sur le thème de l'environnement et nous aimerions agir sur ce sujet dans l'attente d'une réponse favorable. Cet événement aura lieu le 20 septembre dans la cour de collège. Je tiens à vous préciser que la participation à cette manifestation concerne essentiellement les élèves de la troisième année. Le nombre maximum de personnes attendues est estimé à 10. Vous trouverez ces joints à la liste des personnes mandatées pour assurer la bonne organisation de l'événement et leurs coordonnées. وغتقالينا اخر حاجه هو نقولوا فورمول دو بوليتيس فينال. جو فو بري داغريمون سور لو ديريكتور لاسيغونس دو ما كونسيديراسيون ديستانغوي حميد ناصري او لا سيناتور. المهم هذه انا غير هذه درت لكم هذه غير بار اكزامبل. هذه درتها لكم غير بار اكزامبل يعني بار اكزامبل قلت لكم بلون بار اكزامبل نقول غير بالفرنسي انا ماشي في اللونجلي فاش قلت لكم بار اكزامبل. المهم اوكي احنا غير استعنا غير بهاد لا لتر هذه درت لكم انا غير بار اكزامبل يعني غير بار اكزامبل درتها لكم هذه غير من عندي. اللي بغى يديرها يديرها. اشنو غتبدل انت في هاد لا لتر اللي بغيتي ديرها في الموحد غادي تبدل غير زعما كينات اورغانيزي اون جوري غتقولي اورغانيزي اون جوري. شفت زعما شنو باغي دير حتى لهنايا وتكمل هادشي كامل اللي قلت لك فهمتي انت لك. المهم الناس المتوسطين مساكن اللي كيشوفوا فيا دابا كاينين بعد التلاميذ المتوسطين اللي كيشوفوا فيا دابا وبعد التلاميذ اللي متفوقين تبارك الله. الله يسهل على دوك المتوسطين. الا بغيتي اختي ديري او خويا انت ما كتعرفش دير
اون لتر. غدير هذه من عندك ا مونسيو لو ديريكتور دو كوليج جودار اوبجي دوموند d'autorisation مونسيو لو ديريكتور. غتكتب جي لونور دو فو دوموندي لا بريزون d'autorisation d'utiliser la cour de votre établissement pour وغتقول اورغانيزي كوا شنو باغي دير فيها وتبدا من هنا وانت غادي. اللي غتبدل هو غتقول اورغانيزي ماذا يعني زعما كوا وغتبدل وغدير هادشي كامل اللي قلت لك هنا ودير هادشي راه صحيح اصلا في جميع لي زوتوريزاسيون يمكن لك دير هادو شتيه الا بغيتي. حنا استعنا غير بهاد لا لتر هادي اللي وريتكم دابا درناها. نخرجوا بعد لي كيسيون اللي فيها مثلا ليكسبيديتور هو اشرف النصيري. Les destinataires à monsieur le directeur de collège à nous. Les genres de relations qui unissent les destinataires à l'expéditeur ou à un élève et son directeur ils sont directeurs ولا تقدر تقول officiel. تقدر تقول un élève et son directeur ولا تقدر تقول غير officiel وتكتفي بالقدر. date de rédaction des lettres le 11 septembre 2017. وغادي تقولوا lieu de rédaction des lettres هو collège فاس. مهم انا عطيتكم دي ريبونس ودرنا دي كيسيون ودرنا لي ريبونس ديالهم. دابا غادي نوريكم واحد الحاجه اخرى. الدرس ديال هذا جو روتيان قال لك vocabulaire à employer dans la correspondance conventionnelle, formelle d'appel monsieur, madame, messieurs, monsieur le directeur, madame le directrice. يعني على حسب سميتو على حسب زعما شكون واش مونسيو مدام ولا شنو. فورمول دو بوليتيسينال كنقولوا جو فو بري داغري مونسيو لو ديريكتور ليكسبريسيون دو مي سوليوشن ديستانغوي ولا كتقول جو فو بري داغري مدام مونسيو مدام مونسيو يعني زعما ماشي تقول مدام مونسيو زعما شوف على حسب واش مدام ولا مونسيو. هذا ليكسبريسيون دو مي سالوتاسيون ديستانغوي اكسيتيرا. مهم هذا هو المحتوى ديال هذا الفيديو اللي درت لكم اليوم. هو ريديجي اون لتر كونفونسيونيل. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم لا فيديو. سمحوا لي لانني ما بقيتش درت لكم لي فيديو مع الفروض وداك الشيء يلا ساليناهم غير البارح عاد باش دابا كان عندي خاوي ما عندي لا حفاظه ما حتى شي حاجه يعني صافي غتبقى غير واحد الريفيزيون او المطالعه بالمبدا سميتو بالمبدا من مورا العطله ثاني نبداو ثاني ديفالياسيون اخرين يعني فروض اخرين. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم المحتوى ديال لا فيديو. الى عجبكم لا فيديو بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش نستافدوا كاملين ماشي واحد اللي يستافد وواحد لا. وسمحوا لي بزاف لاني ما بقيتش درت لكم لا فيديو وما كاينش واحد التفاعل كبير في القناه ديالي. ما كتبقاوش شوفوا اي حاجه بغيتو تقولوها يعني زعما بغيتو شي درس ولا شي حاجه قولها لي في الكومونتير. كنتمنى ان شاء الله يكون التفاعل كثير باش نبقى نحط لكم دي فيديو. انا ما عنديش واحد الاهميه في هذه القناه هذه. انا هذه القناه بغيت غير الله يرحم الوالدين بغيت غير نعطي واحد يعني واحد ديزانفورماسيون يعني بغيت نعطي غير واحد مشات ليا من بالي يعني واحد ديزانفورماسيون هي اللي عرفت بالفرنسي ما عرفتش نقولها بالعربيه. مهم مشات ليا من بالي بالعربيه ديزانفورماسيون للتلاميذ والتلميذات. انا ما عنديش واحد الاهميه باش انني نطلع على القناه ديالي غير فهمتي. انا قلت لكم تفاعلوا غير باش ما تضربش لنا القناه ديالنا حيت الا ما بقاوش كيتزادوا لي زابوني كتضرب القناه. مهم كنتمنى ان شاء الله عجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو كثروا من لي لايك ديروا لي كومونتير. اي حاجه ما عرفتوش ليها قولوا لي كتب لي كومونتير قولها لي نديرها لك مرحبا على الراس والعين. وسمحوا لي وبسلام عليكم. الى عجبك الفيديو دير ابوني وجيم وفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد ديالي. وكنتمنى ان شاء الله تكون استفدتي من هاد الدرس هذا اللي درت لكم اليوم ان شاء الله. وباقي ان شاء الله دور جداد غادي نديرهم ان شاء الله بحول الله. وبغيت ان شاء الله يكون واحد التفاعل كبير في القناه باش ما تضربش لنا القناه باش نبقاو نعطيكم ديزانفورماسيون وداك الشيء باش يفيدكم. يلا بسلام عليكم.